بيرزق الطير عالشجر ويروي عطشان من المطر، ويهدي في القلب العاصي ويحنن القلب الحجر. بيرزق الطير عالشجر ويروي عطشان من المطر، ويهدي في القلب العاصي ويحنن القلب الحجر. بيرزق الطير عالشجر ويروي عطشان من المطر، ويهدي في القلب العاصي ويحنن القلب الحجر. بيرزق الطير عالشجر ويروي عطشان من المطر، ويهدي في القلب العاصي ويحنن القلب الحجر. بيرزق الطير عالشجر ويروي عطشان من المطر، ويهدي في القلب العاصي ويحنن القلب الحجر. بيرزق الطير عالشجر ويروي عطشان من المطر، ويهدي في القلب العاصي ويحنن القلب الحجر. بيرزق الطير عالشجر ويروي عطشان من المطر، ويهدي في القلب العاصي ويحنن القلب الحجر. بيرزق الطير عالشجر ويروي عطشان من المطر، ويهدي في القلب العاصي ويحنن القلب الحجر. بيرزق الطير عالشجر ويروي عطشان من المطر، ويهدي في القلب العاصي ويحنن القلب الحجر. بيرزق الطير عالشجر ويروي عطشان من المطر، ويهدي في القلب العاصي ويحنن القلب الحجر.